مرحبا والسلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ راكم معايا في فيديو جديد وفي vlog جديد. انا مقروبه من تيكيوين دوار الشواري. اقامه الضفاف اللي قلت لكم هذيك المرة غادي تمشيو ليها حتى 25 اليوم. المهم قولوا لي الاخوان واش عندكم بحال هاد الحرارة هذه في مدينتكم، وقولوا لي، اكتبوا لي في التعاليق. الله يحفظكم الخوت. هذه تيكيوين البلاصة اللي ساكنة، هذه هي تيكيوين اكادير، هاد البلاصة دوار السوكري. المهم تفرجوا وتمتعوا معنا. يلا ديروا like commentaire. يلا مع السلامة، الى اللقاء.